السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الاحوال ديالكم؟ مزيانه؟ كنتمنى تكونوا بخير وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه ان شاء الله. اليوم جيت نقدم لكم واحد الزيت للشعر زوين بزاف. حنا كنعرفوا ان زيت الكوك زوين بزاف للشعر، خصوصا الشعر الناشف، ولكن البنات كيلقاو واحد المشكل، هو ان هذاك زيت الكوك في ايامات البرد كيتجمد. لهذا جبت لكم واحد زيت الكوك صراحة ممتاز وزوين، وفي واحد الريحة خطيره، في ريحه زوينة بحال دايرة بارفان الشعر. وهذا الزيت الكوك احنا كنعرفوا زيت ديال فاتيكا، كلنا كنعرفوا هذا النوع ديال هذا الزيت، هذا النوع ديال هذه الماركه، كلنا كنعرفوا فاتيكا، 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 كنعرفوا النوع ديالها، ماركة زوينة للشعر. وصراحة خصوصا في هذا الزيت الكوك، ودايرينها من هاد الاعشاب، دايرين فيها جوج عشبات صراحة خطيره. هاد العشبات زوينين للشعر وفيهم ريحه زوينة بحال دايرة بارفان الشعر. هانتي مداويه شعرك و en même temps شعرك فيه ريحه زوينة. صراحة هاد زيت فاتيكا زوين بزاف وزوين حتى للصغبه ديال الشعر، ولكن بشرط هاد الزيت ملي تكوني بغيتي تدهني لشعرك يدهن للشعر وهو مبلل، يعني ما تدهنيش شعرك وهو ناشف، ضروري تدهني شعرك وهو مبلل. تخرجي من الحمام يكون شعرك باقي فازك شويه، تمسحيه بالفوطه شوية وتدهني بهذا الزيت. حنا كنعرفوا بزاف البنات كيبغيو هذا الزيت الكوك يشريوه، ولكن للاسف كيتجمد. هذا الزيت الكوك ما كيتجمدش، صراحة زوين بزاف بزاف بزاف، وماشي غير زوين، كيخلي حتى واحد الريحة زوينة في البشرة ديال في الشعر ديالنا، بحال كتحسي براسك بحال دايرة بارفان في الشعر ديالك، كتعطي منك واحد الريحة زوينة في الشعر. en même temps دهنتي شعرك وفي نفس الوقت خليتي فيه ريحه زوينه. المهم هذا الزيت انا درتو صراحة عجب، صراحة هذا الزيت زوين بزاف للشعر. حنا كنعرفوا زيت الكوك والفوائد ديالو للشعر، لهذا نصحتكم به. ودايرين فيه جوج هاد الاعشاب، هما تشوفوهم، صراحة زوين بزاف بزاف، صراحة ما تندموش عليه، لانه حنا كنعرفوا زيت الكوك اللي كنشريو كيتجمد. هذا زيت الكوك مع دايرين فيه هادو جوج عشبات كيخليوه ما يتجمدش. هما جوج عشبات هما كتشوفوا فيهم في الشاشه. صراحة هذا الزيت زوين بزاف وكيخلي الشعر رطب، يعني كتغسلي شعرك، ملي كتغسلي شعرك قبل ما ينشف هو مبلل كدهني شعرك مزيان صافي وكتخليه ينشف، كتخليه ينشف وكيعطي واحد النتيجة زوينة. مع الوقت كتحسي بان الزغبه ديالك وقفات، الزغبه ديالك بدات مابقاش داك الشعر ناشف، ولات لامعة وزوينه، و en même temps كيعطي واحد الريحة زوينة وهائله للشعر. صراحة هاد الزيت حنا كنعرفوا هاد الماركة عالميه، ولكن هاد النوع اللي خرج دابا صراحة زوين، كنظن ان بزاف البنات ما عارفينوش. شوفوا البنات، ها هو في فوق صوره الكوك ولتحت صوره داك جوج عشبات، صراحة زوينين بزاف. هذوك جوج عشبات هما اللي عاطين ريحه زوينة لهاد الزيت الكوك. حنا كنعرفوا زيت الكوك حتى هو كيعطي ريحه زوينه، ولكن ملي كيبدا يقدام كيبدا الريحة ديالو كتبقاش زوينه. هذا لا، هذا انا راه حيت انا ما كندهنش شعري بزاف، كندير شوية صراحه، ولكن صراحة عجبني بزاف، قلت علاش لا. عجبني وعجبتني الريحة ديالو، وقلت علاش لا من اي حاجة انا علاش ندير هاد القناه، باش اي حاجة عجبتني وانا ما كان يعني ما كنعرفش بشي حاجة انا ما استعملتهاش، يعني راه كان عامر حتى الفم، كان عامر حتى الفم. انا حيت ما كندهنش بزاف شعري كندير غير شويه، كان عامر حتى الفم صراحه. يعني انا اي حاجة درتها في القناة كنكون انا déjà استعملتها وانا شريتها وعجبتني وعطاتني مفعول، وشفت بانها شي حاجة زوينة وان المشاهد يقدر يستعملها وما يكون حتى شي ضرر. لهذا كنصحكم بهاد زيت فاتيكا، بهاد الاعشاب وزيت الكوك، راه زوينين بزاف. هما نعاود نقرب ثاني الشاشه، صراحة راه زوينين والثمن مناسب. الثمن صراحة راه ما غالياش، صراحة راه زوينة بزاف والثمن ديالها زوين، يعني 50 درهم راه ما غالياش، لان هاد 50 درهم كتبقى لك عام، هاد الزيت كيبقى لك وانت كتستعملي فيه. صراحة زوين بزاف وكيبقى مده طويله، لان راه القرعة ما شاء الله راه عامرة فيها 300 مليلتر، يعني القرعة راه ماشي صغيره، راه القرعة عامرة وفيها فيها فيها زيوت زوينة، وكيعطي واحد الريحة زوينة للشعر، وكيصاوب الشعر، كيوقفو ما كيخليهش ناشف، وكيساعد حتى الشعر ما كيبقاش تساقط. يعني فيها بزاف الفوائد هاد، يعني فيها فيتامينات بزاف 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 بزاف. يعني كنصحكم بهذا الزيت، راه زوين بزاف. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى انها تعجبكم هاد الوصفة اللي عطيتكم، اللي هو عبارة عن زيت الشعر ديالنا. انا عجبني وقلت علاش لا، انا اي حاجة شريتها وعجبتني كنبغي نعرفها بالمشاهدين ديالنا، لان بزاف الناس كيبغيو يشريو زيوت لشعرهم، كيبغيو يشريو كريمات الوجه، ما كيعرفوش كيحيروا. علاش لا، حنا اي واحد جرب شي كريم، جرب شي زيت الشعر، جرب حتى داك البروتينات اللي كيداروا الشعر، اي واحد جرب شي بروتين ولقى مفعول زوين ولقى انه مفيد للشعر يعرف به الناس، لان الناس كيبغيو يخرجوا يشريو بروتينات للشعر كيخافوا لا يشريو هاد البروتين يطيح لهم الشعر، لان تيقول لك سول المجرب ولا تسول الطبيب. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى يعجبكم هاد الزيت، وكنتمنى تشريو وتجربوه. نتوما لما قاديتوش على قرعه كبيرة خذوا على قرعه صغيره، راه كاينين حتى القرعات الصغار، وانا كنفضل تاخذوا قرعه كبيرة لانها اقتصادية وثمن مناسب. المهم هادشي اللي كاين. كنتمنى تكونوا بخير، وكنتمنى احوالكم كلها تكون مزيانه، وكنتمنى يعجبكم هذا المنتوج، والسلام عليكم.